سلام من الله عليكم ورحمة متابعينا الأكارم. في فقرة طبية جديدة نتحدث فيها عن السعال التحسسي أو ما يسمى بالخناق. الخناق هو أحد الأمراض التي تصيب المجرى التنفسي العلوي الذي يسبب صعوبة في التنفس ويتميز بصوت عال يشبه النباح. الأعراض: سعال نباحي بصوت عال يتفاقم أكثر بسبب البكاء والسعال. الحمى، بحة الصوت، التنفس بصوت عال أو صعوبة في التنفس. متى تزور الطبيب؟ إذا كانت الأعراض حادة أو تزداد سوءا أو تستمر لفترة أطول من 3 إلى 5 أيام. إذا كان التنفس بصوت مرتفع وعالي النبرة وعند الشهيق والزفير. صدور أصوات تنفس عالية النبرة، سيلان اللعاب أو مشكلة في البلع. عندما يبدو المريض قلقا ومنزعجا ومتململا أو يشعر بإرهاق شديد وخمول. عندما يتنفس